السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مرحبا وسهلا بكل الأصدقاء. يا سلام يا سلام يا أحلى الكلام. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام أخي حميدة، النشاطة والرشاقة والرياضة وكلشي ديال الله. عندنا 10 د البيضات ماشي 20. هما 10 د البيضات. سي مصطفى شحال نقول لك من لابس على هاد الضيصة هادي والله العظيم. نسكنوا هنا كلشي ديالنا حنا هاد المناطق كلها ديالنا ملكنا هاد. ملكنا وهي الوراق ما عندناش ولكن ملكنا. شكون اللي كيتمتع بها؟ حنا اللي نعم. كنتمتعوا بها. اذا ديالنا الحمد لله. شنو البلاصة هادي؟ الحا هذه الحراره. حرارة، يعني هاد المكان السمية ديالو الحرارة. اللهم بارك. البرادات يا ايوب راه معاه. ايوب هو يعني هو القيدوم دابا ديال البرارات. الشيخ البرارد. سي ايوب قلنا شي كلمة سي ايوب. انا خايب تحيه رياضيه وتحيه للجميع مرحبا. وتحيه للناس اللي مشيو على الطريق وتحيه للناس اللي مشيو على الجبال خرجنا الطريق. وحنا ان شاء الله نعدلوا شي برادات في الحراره يكون نايض خاطر مع الدراري كامل. الدراري وان شاء الله نكملوا الطريق للجبيله ونشوفوا شي مناظر زوينين لهذا ياه والعودة ان شاء الله فوقاش تدخل ان ديالكم؟ شاء الله محال واش نرجعوا بكري. ماش المايده ماش تقريبا جوج ثلاثه شنو ثلاثة؟ الصباح. ايوا الله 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 الله. اللهم بارك. ها المطرية. شوف ها هو كشكش هو كشكش. ويا ايوب يا ايوب يا عرفتني اتي ايوا ضيعتينا مع القاره ويا ايوب صاحبي. ويا ايوب عينتو انا اخي حاتم هاو ما قال لك الريزو ما عندوش دابا كتكون الطحيشه خاويه قال لك والو. كتقعد واش فيها رامي؟ انا يا اخي عمر انيا كي مع الرياضه الله يحفظك وما الى ذلك. كلشي على الرياضه. اخي حميد هاو احنا مع البرادات والبيض نعمروا المازوت من ديماريو. وزيت البلديه. البلديه عندنا هاي الزيت البلديه. هاي هذيك الزيت البلديه هذه هاي. جربي هذيك اخي البلد. لا دوخونا حيد اخي حيد النخل. ديك الله الحلويدين. انا اخي وعندنا العسل الطبيعيه الحره. انا اللهم بارك. عندنا اتاي بالعشب. اتاي بالعشوب. انا خا انا مكونات طبيعيه. حيدا صار نشوف انا العشوب. قلب الزهار وكل شيء تما اللي الناس اللي مقاومة. على بالك. الناس المقاومه وراه البير حدانا كلشي زوين كلشي ديال الله. يطلع لي ما كيعبر سبحان الله العظيم يا الله. الله يا اخوان، يعني كيف ما كيقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رسول الله قال صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. ما هم يا نبي الله هاد النعمتان؟ الصحة والفراغ. شحال من واحد وقته كامل خاوي. خروج اصاحبي خروج تشوف الطبيعة وتشوف الملكوت ربي العالمين. ربي قالنا فسيروا في الأرض فسيحوا في الأرض. صاحبي وحنا نبقاو قابلين هادي بين الحيوطة. اخرج تشوف الملكوت ربي العالمين. الانسان يستافد من العمر ديالو. كيقول لك اللي جال بزاف احسن من اللي عاش بزاف. هذا كلام الناس. مرحبا يا الله. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فراغ يقولوا الناس واحد المثل قال لك العش الخاوي كيعش فيه الفار. هو ما عندك ما يدار شحال تبقى دير. هاد الجمعة يعني يوم الجمعة معروف عندنا الحمد لله. يعني الجمعة وقت دابا حنا فكرنا يعني بقى واحد جوج سوايع للصلاة. قلنا يعني نجلسوا واحد الجلسة هنايا حنا قرابين يعني على المشارف ديال القلة. غنصليو في القلة. صلينا الجمعة الأخرى في القلة وهاد المرة نصليو في القلة.
هادو سبحان الله النصيصبه تا هما باقي هنايا. شوف سبحان الله العظيم، شوف سبحان الله. لا كنا درنا الطواجن. نو يا سلام يا سلام يا سلام. الملحه باقا هنايا. الملحه سيل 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 سيل. الملحه الله. واد ازلا هاكا خاوم الاسي ها. الشاي وجد. اه اخي حميدك الله يعطيك الخير. هاكا خايدوك. جبتو الكاس ياك؟ هو ديك هذا. الله الله بسم الله بسم الله. الله اسمع على الله. السخونيه ديال الجران. راه الاخر كيتناقشوا مع بعض ديالهم. عندهم جاوبوا. خبر براسك. الزواج عندهم. خدامه انا. انت كتقلب على الذكاء طبيعه خلقك. سبحان الله. بدا وقت ديال التزاوج ديال الطيور وديال كارين يمكن عاد قلوب الكارين. سبحان الله. وقت التزاوج بدا وقت 40 ولا باقي؟ بعد ما شهر 3 صافي. شهر 3 اخوتي خصني نجوز. هو كيتسنى. ها كنعيب البيض. ها البيض. خصني نجوز. درفت انا يا زمان. خصني نجوز. راهو شلون؟ واحد السمسيو علي مال الحموال ابوها اصبر معنا. وداك الكلب ماشي كان في التفا هذاك. يا تبعنا راه كيتبعونا دابا ولا باش قال لي كان قال لي شو سميتو، كان قال لي داك حمزه اللي تلاقيناه، قال لك روبيو قال لي هذا اللي كيدابز مع الحلوف. هو هذا هو هذا. ها شي هو وقيله. راه كاينه بزاف كيتشابه. او لا يكون خاه. لا ولد عمو. سبحان الله كيش بالو يا اخي. ولكن راه مسافه كبيره طويله من بين انت كتبان لك هو راه عنده بحال خصك تاكل ولا باش ندورو معاك ما نخليوكش بلاش. البيض غير كيطيب. شوف راك تنقول لكم بلا ما طيبوه مزيان يمكن دار رومي داك البلدي اللي كيديروا لك اللعيبه. طيبوا مزيان بالعكس داروا. امم اللي كيديروا لك جاري. طيب مزيان. طيبتوها بالماء صاحبي فلتوها. لا قلت له كيقليوها في الماء قليوها في الماء. علاش من المثل؟ والله العظيم أصاحبي، كيجيو. صابول. عمر قالوا خمسة. ما شوف فيها قليوها في الماء كوبوني زيت بلديه. كلشي اصاحبي ما كلشي في دقه. ايوب ايوب صاحبي هذاك ايوب. ايوب قال لك 5 ب5. عرفوك اصاحبي كلشي ديال الله. هذيك اخي هذيك قول بسم الله قول بسم الله. اللهم بارك. هذيك اللهم بارك. شو لا صبرتي فيها الفلوس طيبه الفلوس. الله اكبر. صبر ما تبقاش انا شادكم ها سيروا. زيد اخي زيد ها بيض وما ادراك ما البيض. عندك ايوب. لا كويزين ديال الحراره. ايه الخير يعني. كنا نفلع. لا كنا نفلع. صور يا اخي 10 البيضه. القفا وبوبرين جرحوا ومع فيهم ما يدير شنو هو؟ بحال القفا تاعنا ديال الشو ولا بوبرين تعديت عليهم تمسحهم بخروق عادي. لا كنمسح الخروج ديالي كيعطيوني 10 بيضات. توسع بسبب الملحه. باس ما عرفتش حمزه ايوب عندك هذاك. عندك ايوب. زعل بدهم دابا وكتحطهم ملي كتحطهم في السويك ديالهم ولا ايوب هذاك الفيديو ديال طنجه جوارح ما ايوب. تاخذش بهم فهمتي لا لا يقولوا لك غنطون الفيديو خويا كنقول له ايوب انا نقول لك لا نقول لك امشيها بال50 امشي لها تمشي بال100. يا لطيف. تقول غني غير السماوي السماوي ها. والله يقينا السماوي ودي يا اخي. السماوي لقيناه في طنجه. السماوي بيدو. قال لك شي مراه طلقت السماوي قالت له يا حليلي انا نسمع السماوي في الغنايه
واليوم زعما شفت السماوي بعينه زعما بيدو، زعما السماوي هو حاضر. السماوي ها هو يا. الله يا سلام يا سلام يا سلام. خصني ناكل خصني ناكل خصني نغمس. ديك راه خصها نجيب لي باش تدور البيضة. خصك ضروري تغمس. العقبه ديال كنا راه كنتسنى. والله العظيم. صاحي حاتم قال لي خصني عندنا البنات. وعندنا التغماس. سبحان الله دي مين جات معنا عندنا الحولي وما عندناش الغش. عندنا الحولي. خصنا نضربوا شويه الطاكسيون. شويه الطاكسيون ولا بارفيكس. يلا الخوت دابا تحيه للاصدقاء والحباب. بارك الله فيكم جزاكم الله خير يا اعز الاصدقاء يا اعز الاصدقاء. الاشجار شوف مصطفى هاد ما غنطلعوا بحال المره اخرى ديك يا ديال سلام. الدايشه ولا هادي يا سلام يا سلام يا سلام. نمشي لطلعوا ديال بيكالا ديال رجلي شيفا ما عرفتش. السلام عليكم تسلق الجبال بارك الله فيكم.